أغرب وأكتر طائفة مقرفة في العالم. الديانات كتيرة في الكوكب، في ديانات سماوية وفي ديانات وثنية، بس دول غير أي طائفة وديانة، دول أكلين للحوم البشر، الأجوريين. وراء كل حاجة بتحصل مجموعة حاجات. أنا مريم رجب في ما وراء الحاجات. الأجوريين طائفة موجودة في الهند في مدينة اسمها فرانساي. طائفة لا بتعبد ربنا ولا حتى البقر ولا الجاموس ولا حتى الفئران، دول أوحش من كده بكتير. دول مجموعة من البشر دايما موجودين على نهر مقدس عند الهندوس، ويعتبر إنه من أخطر الأنهار لأنه مليان أمراض وأوبئة. النهر ده بيترمي فيه جثث الميتين والحيوانات، وبيستحمى فيه ملايين الهندوس في احتفال اسمه كومباميلا، وده احتفال حج المفروض. فمتخيل كم التلوث اللي في النهر ده؟ المهم دول جماعة من الناس زي الكهنة الموجودين على النهر علشان يباركوا حجاج النهر، وكمان علشان يمارسوا دورهم مع الميتين، لأن زي ما انت عارف إنه الهندوس بيحرقوا جثث الميتين لأسباب متعلقة بإيمانهم، وإن دي طريق الميت علشان يتخلص من ذنوبه وتصعد روحه نظيفة. بس هناك المدرجات، يعني الميت الغني غير الميت الفقير. الفقير بيتحرق على ضفاف النهر، أما الغني فجثته بتتحرق في المعابد. وطبعا ده شغل الأجوريين اللي هتتصدم أول ما تعرف طقوسهم. دول بياكلوا لحوم البشر الميتين وبيتزينوا بالعظم اللي بيتبقى منهم، بيعملوا منه سلاسل وحلي. وعلشان يبقى إجواري بجد لازم ما يلبس ولا قطعة غير حتة قماش تستره، وأحيانا ما بيلبسهاش. ده غير إنهم بيدهنوا أجسامهم برماد الميتين. ومن طقوسهم شرب الحشيش، لأن ده في معتقداتهم إن دي الطريقة اللي بيصعدوا بأرواحهم للإله. ورغم كل اللي بحكيه لك ده، هم أصحاب مبدأ، يعني هم بيمارسوا علاقات جسدية مع الميتين، وده عادي إلا لو كان الميت ده مثلي، ومتاح ليهم ياكلوا أي جثة ما عدا لو كان إجيوري زيهم. ده يا إما بيتحرق أو بيدفن عادي، يعني أصحاب مبدأ بجد. من ضمن طقوسهم هو شرب البول البشري وكمان فضلات البشر، وده عشان يبقى إكيوري مؤمن. ده غير إن الانضمام ليهم حاجة مش سهلة خالص، لازم تثبت إنك تستحق شرف الانتساب ليهم، فبيتعمل لك اختبار. لازم تلاقي ليك معلم علشان تتلمذ على إيده ويبقى إكيوري وتسمع كلامه حتى لو كان إيه. أولا المنضم جديد لازم يدهن جسمه بالكامل رماد ميت، وكمان ياكل لحم ميت. ده غير انه شرط اساسي انه يقعد على جثة متوفي، ولازم يكون معاه ادواته اللي هي جمجمة انسان علشان ياكل ويشرب فيها. ولازم يقطع علاقاته بالبشر كلهم حتى اهله. من كتر شعبيتهم ما بين الهندوس ومكانتهم الاجتماعية، بدأ ناس كتير تلبس زيهم وتدهن نفسها زيهم علشان يباركوا حجاج النهر زي ما قلت لك في الأول. وخصوصا إن مدينة فرانساي تعتبر من الأماكن السياحية، فبيعملوا فيها أحلى سبوبة. الإجواريين طائفة فيها رجالة بس، وممنوع انضمام الستات ليهم. معتقداتهم معتمدة على كل ما هو حرام في كل الأديان علشان يوصلوا لقمة التواصل مع الإله. تحس إنك مش عارف حاجة عن العالم من كتر الكلام اللي أنا قلته، صح؟ قولي حسيت إيه كمان خلال كلامنا عن الطائفة دي في الكومنتات. ولو كنت على الفيسبوك تتأكد إنك عامل لايك وشير، ولو كنت على اليوتيوب تتأكد إنك عامل سبسكرايب، وتقولي الحاجات اللي أنت عايز تعرف ما وراها. أنا مريم رجب كنت معاكم في ما وراء الحاجات.